جينا بقى للمطبخ، واحنا بنحب المطبخ قوي وبنحب نعمل حاجات في المطبخ صح؟ احنا بقى النهارده الولاد هيعملوا ميلك شيك اوريو، ودي حاجه حلوه قوي قوي قوي، والبنات هتعمل سلطه. بس قبل ما نبتدي تعالى لي كده اقف هنا عشان اشوفك يا استاذ باتريك. قولوا لي بقى يا شباب، هل انتم متعودين ان انتم تبقوا بتساعدوا ماما في المطبخ؟ اه بجد؟ طب بتعمل معاها ايه؟ بنضف معاها مثلا. ايه كمان؟ بساعدها لما هي بتعمل بيتزا. يا سلام، بتحط التوبينجز انت بقى صح؟ انا ايه، بجيب الشوكه وبعمل كده وتعمل لها اه، وتحط انت بقى التوبينجز بتاعتها. وانت بتعمل ايه؟ مش بعمل حاجه خالص. ايه الاعتراف ده؟ طب ليه مش بتعمل حاجه؟ ليه مش بتعمل حاجه؟ ببقى زهقان. زهقان؟ طب وماما ما بتزهقش يعني وهي بتطبخ لك كل يوم؟ طب ايه رايك اعلمك حاجه تعملها لها وتفاجئها بيها؟ ايه؟ اوريو ميلك شيك، ايه رايك؟ بتحبه؟ بتحب الشوكولاته. هي مش بتحب الشوكولاته؟ طب انت بتحب الشوكولاته؟ طب هتعمله لنفسك وتقول لماما انا عملته لنفسي؟ هتدولها عشان هي مش بتحبه؟ ايه الشر ده؟ طب وانت يا استاذ بقى قلت لي انت اول حلقه ان ماما كانت بتضايق ان انت بتاكل حاجات حلوه صح؟ ليه بقى؟ بس مش كتير. مش كتير يعني، احنا ممكن ناكل نعمل الاوريو ميلك شيك بتاعنا وناكله مثلا مره او مرتين في الاسبوع الصبح، هيديك باور وهيبقى لذيذ وهتبقى بتاكل حاجه حلوه انت ضامنها وعاملها بنفسك ما فيهاش مواد حافظه مثلا لماما ممكن تبقى بتعترض عليها صح؟ طب تيجي نتعلم هنعمل ده ازاي؟ يلا اول حاجه عندنا نفتح الخلاط. نفتح الخلاط، الله ينور عليك يا سيد الناس. ماشي، انا مش عارفه افتح الخلاط ليه. اهو فتحنا الخلاط، عندنا ايه بقى يا ولاد؟ ايه ده؟ اوريو. ايوه مكسر صح؟ يلا حطوه انتوا بقى جوه كده عشان تعرفوا ازاي. لا يعني اه بصوا ممكن اعمل كده. يا استنى يا باتريك. ماشي ماشي، تعالوا نلم بقى اللي هو ده. مش انت مين اللي كان بينظف؟ باتريك انت بقى نظف، اتعلم حاجه يعني فاهم. ماشي حلو قوي الكلام ده، نظفنا اللي وقع مننا ومش عايزين. هنحط ايه كمان؟ لبن. لبن يلا بينا هنحط اللبن. مره هو حجمه مره مره واحده اهي. يا سلام، احنا يهمنا يعني يا باتريك. مره واحده حاطين، يبقى احنا كده جبنا. لا نسينا نحط اوريو. ماشي كده جبنا الاوريو وكسرناه وحطيناه، وجبنا لبن كوبايه لبن كبيره وحطيناها صح كده؟ صح. طيب عشان يبقى ساقع هنعمل ايه؟ هنحط تلج. هنحط تلج. ادي انا حطيت واحده كفايه، دي واحده كبيره اصلا. ماشي كفايه كده، كفايه فاتحه واحده صغننه. واحده صغننه والله عشان خاطرك. ماشي هنعمل ايه بقى؟ هنعمل ايه كمان؟ هنحط صوص الشوكولاته، صوص عادي جدا. لو مش عندنا الصوص بتاع الشوكولاته اللي جاهز ممكن نجيب شوكولاته عاديه خام ونقوم مسيحينها عادي جدا على النار بميه بخار. هنحط الشوكولاته كلها عشان يبقى ليها ايه؟ تكستشر وطعم حلو. ها؟ ولون كمان، اوكي؟ كده احنا ايه؟ حطينا كل حاجه محتاجين نحطها. ماشي هنعمل ايه بقى؟ هنفتح الخلاط. هنفتح الخلاط، ما الموضوع مش محتاج تفكير برضه يا استاذ باتريك. باتريك شاطر جدا. هنقفل بقى الخلاط ونقوم فاتحينه بلندنج كده. نشغل يلا. هبرا كدبرا، هبرا كدبرا. شفتوا هو شكله يوم يوم. تاني تلجي لسه ما دابش. يلا في حماس متحمس؟ ماشي انت كمان متحمس؟ طب تاني ولا ايه؟ تاني يلا واحدة كمان. بتهيألي كده خلص. اوكي احنا عندنا الكوبايتين بتوعنا حاطين فيهم صوص شوكولاته برضو من تحت كده ايه عشان يبقى ايه بعد ما بنحطه بيعمل كده ايه منظر لذيذ قوي. اوكي وبعدين هنبتدي نصب الميلك شيك بتاعنا اللي احنا لسه عاملين. يا سلام يا سلام يا سلام، مزيكا يا جماعه ولا ايه؟ شايفين شايفين الحلاوه؟ شايفين باتريك و يامن عملوا ايه؟ شايفين ولا مش شايفين؟ شايفين الميلك شيك حلو ازاي وتعمل ازاي؟ طيب حطينا الكوبايات، يلا بقى نعمل حركه بقى ايه عشان نزوق بقى، عشان ايه ندلع ماما وبابا واللي هنعمل لهم العصير ده في البيت. هنعمل ايه؟ اوريو. ايوه نحطها ازاي بقى؟ بص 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 الفن ده كده للتزيين. ما انا عارف. ما انت عارف؟ ماشي ادينا حطينا واحده كده اهي، واحده كده اهي. ما تختص. ما تختص بس هتبقى فوق في شويه في الاول. وبكده يبقى خلصنا الميلك شيك بتاعنا. ايه رايكم تدوقوه وانا انضف ونشوف اخواتكم هيعملوا السلطه ازاي؟ دوقوا بسرعه يلا. نم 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 نم. يامي؟ حلو؟ مش عارفه ادوق بالسلموه. ليه بقى؟ يلا شد كده.
هي الله الله الله. طب ده شكله متمزق الله حلو. فعلا حلو. طب يلا بقى يا شباب نشيل بقى الحاجات دي ونشوف البنات هيعملوا ايه السلطه بتاعتهم. روح يلا روح دوقها لماما وانت روح دوقها لماما. بنات نجوم وهنعمل بقى السلطه بتاعتنا النهارده. جاهزين يا بنات نعمل سلطه حلوه؟ جاهزين. مفيش اهم من السلطه في الوجبه بتاعتنا. اي وجبه بناكلها فطار غدا عشاء لو عرفنا ان احنا نحط فيها سلطه ايا كان نوع السلطه ايه هتبقى حاجه مفيده جدا جدا جدا. بس احنا عايزين نتعود نعمل سلطه طعمها حلو. النهارده هنعمل سلطه عربي، هي سلطه تبان بيسك شويه بس فيها تريكات كده بسيطه. عندنا ايه؟ ده ايه؟ طماطم تشيري توميتو. الطماطم الصغننة دي اسمها تشيري توميتو. عندنا بصل وعندنا ده ايه بقى عشان التركه بتاعت السلطه العربي؟ شويه نعناع. شمي كده يا سلام، شمي كده يا سلام على النعناع. وعندنا بقدونس وعندنا خيار مقطع بالشكل ده عشان يبقى قد التشيري توميتو. اوكي انا هسيب الاستاذه رولين تحط تميكس الحاجات دي فوق بعضها. ما تحطيش بس الاخضر كله ولا البصل كله، حطي شويه صغيرين، حطي لي دول على بعض وشويه بصل وتفضلي ودي معلقه علشان تميكسي مع بعض. اوكي هنا بقى هنعمل احنا ايه يا استاذه مارلا؟ هنعمل الدريسنج. الدريسنج بقى بتاعنا عباره عن ايه؟ شويه ليمون طبعا، صح؟ ماشي انت اللي تخلطي بقى شويه ليمون كده. حلوي انت ما بتحطيش الحاجات ليه؟ يلا ايوه تشتغلي على طول. ايوه ده ايه ده بقى يا استاذه؟ ملح. ملح شويه ملح ماشي وشويه فلفل. فلفل ده فلفل اه كده اهو شويه كمان عادي وشويه ايه ده؟ بابريكا. لا بابريكا لونه كده ده لون الكمون. كمون اهو ايوه هنحط شويه بصل حبه يعني. اوكي ماشي حطينا ايه بقى احنا كده؟ قولي قولي للمشاهدين حطينا ايه؟ ده ليمون وملح وفلفل وكمون وشويه ايه؟ زيت زيتون. احلى حاجه على السلطه زيت الزيتون طبعا. انا بحب الزيتون. لا ده جميل ومفيد قوي وبالذات على السلطه. مش كله حطي حبه صغيرين. اوكي وهنبتدي نميكس. ميكسي بقى الدريسنج بتاعنا ده كده اهو ونشوف بقى هنا بنعمل ايه ونقلب هنا. عملتي حطيتي ايه قولي لي؟ حطيتي ايه؟ طماطم. طب تشيري توميتو طماطم وخيار وبقدونس. بس انت حطيتي بقدونس صغيرين، انا قلت لك يعني حبه صغيرين مش للدرجه دي. اوكي حطينا بقدونس. احنا كل يا اولاد هفضل اقول ده طول الوقت، كل ما الالوان في السلطه زادت كل ما فايدتها زادت. عارفه المعلومه دي؟ كل ما زودنا الوان وانواع مختلفه من السلطه كل ما القيمه الغذائيه بتاعتها زادت على فكره احنا هنحط كله وطعمها بقى حلو. انا حسيت ان احنا لازم نحط كله، حسيت كده وحسيت كمان ان احنا لازم نزود البصل الحقيقه. لا ما بحبش البصل. انت بتحبيش البصل قوي يعني؟ يعني البصل مهم قوي عشان ايه؟ بالذات في الشتاء والبرد بيخلينا يعني نبقى عندنا فيتامينز بقى وعندنا مناعه قويه. يعني الوجبه دي مثلا كلها تقويه مناعه، مثلا سلطه يعني ايه؟ ايه رايك نشيل بقى اللي احنا مش عايزينه؟ يلا ساعديني يلا كده ميكس كويس. اوكي خلصنا الدريسنج بتاعنا؟ خلصناه؟ شكرا يا ست البنات. نحط دي هنا تحت بالظبط كده ونقوم رشين الدريسنج بتاعنا كده اهو كده اهو كده اهو كده كده. الله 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 ريحته يامي قوي. وطبعا بقى التركه بتاعت ايه؟ السلطه العربي، شويه نعناع صغيرين كده هيدوا ريحه جميله، والبصل اللي بيضايقك ده مش هيبقى ريحته قويه مع النعناع وهنبقى بقى حاجه ما اقولكوش. ريحته حلوه صح؟ ايوه ايوه. تعالوا بقى ايه نقلب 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 وبكده نبقى احنا عملنا سلطه عربي سهله جدا بسيطه جدا تبدو تقليديه بس طبعا فيها تريكس بسيطه جدا واكيد مفيده جدا جدا. هتجربوا تعملوها في البيت يا بنات؟ اه بجد؟ ان شاء الله. انتوا بتعملوا اصلا سلطات تانية يعني ولا دي اول مره تعملوها؟ اول مره. دي اول مره. طب بس هتعملوها في البيت؟ بس انا ساعد ماما في المطبخ عاده يعني. بتعملي ايه بقى معاها؟
بابا بساعدها في البيتزا، بساعدها برضه بيتزا. ايوه ما انا زي اخويا. ايوه ده واضح ان ماما بتعجن بيتزا كتير. طيب احنا يا بنات عايزه اقول لكم بقى حاجه حلوه كده، احنا خلصنا وصلنا للوقت بتاع الدوقات، فاحنا هندوق. لا ليه؟ مش عايزه تدوقيها ليه؟ لا. طب دوقيها عشان خاطري، دوقيها عشان خاطري وهتلاقيها حلوه جدا. هشيل لك البصل منها وتعالي دوقي بس الحته دي. بصي كده والله ابدا. ما بحبش التوميتو. مفيش لا لا ما ينفعش ما تحبيش التوميتو. دوقي كده. ايه؟ اندغي اندغي يا مارلا، ما تضحكيش عليا. وانت كمان وانت كمان دوقي كده. دوقي كده. انت بتحبي انت البصل عادي صح؟ يا سلام على اللي بيحب كل حاجه وما بيقولش على حاجه. لا انا بحب دول قوي. يلا دوقي كده وقولي لي ايه الاخبار. ايه الاخبار؟ صح انا برضو بقول كده، انا متاكده انها كده حلوه. مارلا اقتنعت انها حلوه الحمد لله، وبكده طمنا ان مارلا هتاكل سلطه ان شاء الله من هنا ورايح على الاكل، وهتغير وجهه نظرها عن السلطه. اتمنى انتوا كمان تبقوا ما عندكوش وجهه النظر بتاعت مارلا دي، تبقوا بتاكلوا السلطه وعارفين قيمه واهميه السلطه، وعرفتوا تعملوا سلطه النهارده اللي هي سهله جدا جدا. ما تنسوش التركه النعناع والليمون والحاجات والحركات. وبكده يبقى خلصنا فقره الطبخ معانا النهارده. يلا بينا بقى، ايه عندنا عيد ميلاد، تعالوا نروح نغني ونرقص فيه. يلا بينا، يلا قولوا باي باي.